يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى يوم فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه وأما من خاف مقام ربه فإن الجنة هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى
بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي